Azul fellawen ayetma yessetma, مرحبا بكم pour cette seconde vidéo تاع اليوم الخميس 18 juillet 2024. كيما كنتو تشوفوا maintenant sur la vidéo اللي درتها، la petite vidéo maintenant، 49 à 50 degrés à l'ombre. دوكا ربي يساعدنا ان شاء الله ويساعدكم. Restez à l'ombre beaucoup, il faut boire beaucoup d'eau pour s'hydrater parce que على بالكم vous dégagez la sueur، على بالكم il faut la récupérer, donc il faudrait boire de l'eau et rester à l'ombre. Donc ربي يساعد الناس ان شاء الله، مساكن هذو اللي راهم في يخدموا برا et tout ça. والله غير vraiment 50 degrés، مالا في الصحراء راهي ما نعرف قداه، مالا راحت 70 degrés مالا ولا قداش. Mais والله غير رحت نطلع على دوكا على كيف اسمه le thermomètre، ولا غير انا يبان لي l'a déconné ال thermomètre تاعي والله. Mais على كل حال حبيت برك مادام هم راهم كان النتائج تاع البكالوريا راهم قاعدين يمدوا فيهم، انا حبيت نوجه برك message للناس هذو اللي ما كتبش ربي باش داو البكالوريا نتاعهم. انا نقول لكم باللي c'est pas la fin du monde, c'est pas la fin du monde. مازلتوا تزيدوا تعاودوا، مازلتوا تزيدوا تعاودوا حتى وتخرجوا من ال lycée. بعد vous pouvez كل عام تشاركوا كما يقول الانسان، حتى وما ديتوش، يعني c'est pas ماهيش. الناس داو بكالوريا وراحوا l'université وخرجوا من l'université وعندهم ماستر وعندهم واش عندهم وراهم قاعدين في الديار. Donc انا نقول لكم يا ناس، surtout les jeunes هادو، سمعوني، ما خسرتوش يعني حوايج بزاف، ما خسرتوش. Il est toujours, كما قال واحد، il est toujours temps de bien faire, il est toujours, vous avez du temps pour bien faire. ان شاء الله العام الجاي ولا العام الجاي تديو الباك نتاعكم وتشوفوا كيما اليوم تقول voilà العام اللي فات ما ديتش، mais العام هذا الحمد لله. وحتى وما ديتوش كيما قال واحد وحبستوا هنا في ال terminale، راكم ما خسرتوش حاجة كبيره. تقدروا الناس اللي تحب تزيد تكمل القراية نتاعها، vous pouvez، تقدروا تكملوا في دياركم وتقدروا تبعثوا على الاخر كيف اسمه par correspondance وتشاركوا في اي دوره ولا في اي يضل عندكم le niveau، طلعوا première année، deuxième، وطلعوا حتى توصلوا حتى الماستر وتوصلوا باش يقولوا par correspondance، ما كان حتى problème. والناس اللي ما حبتش تقرا ولا حاجة يروحوا يديروا formation. انا شفت بزاف الناس اللي داو الباك، كان على بالي بهم راحوا l'université ولا بطلوا من l'université وخرجوا راحوا داروا formation نتاع infirmier breveté ولا technicien de la santé, je sais pas واش يحبوا يديروا. باقي دوكا ما عادش يعيطوا technicien de la santé, je pense، هكذا يديروا infirmier breveté ويديروا je sais pas, mais ولا حاجة اخرى. واحد يروح يدير formation surtout في كيف اسمه informatique ولا je sais pas، اي واحد اللي عنده حاجة اللي يحبها يروح يدير فيها formation، وان شاء الله تروحوا بعيد ان شاء الله بحول الله. وزيد بزيادة انا نقول لكم حاجة وتبعوني مليح. اليوم انا نمد مثال la ville راني فيها في خنشله، راهم الناس اليوم راهم يسيروا في les milliards، يسيروا في les milliards توارد، ويسيروا في les professeurs عندهم plus عندهم les doctorats وعندهم روحوا يسيروا فيهم. الناس هذو والله العالي العظيم لا يسعاو niveau ال terminale، والله لا يسعاو. نقول لكم بالك والله ما عندهم le niveau نتاع le collège، والله لا يسعاوه. Donc انا نقول لكم يا ناس، راهو شوفوا راهو c'est pas يعني vraiment قال لي ما قراش راهي تخدت عليه وراهي كذا، لا ما ما كاش منها. C'est bien de s'instruire، حاجة مليحه، لازمك لا ما قريتش وما عندكش un bon niveau ولا حاجة واش يقولوا، c'est normal، لازمك تتعلم، لازمك تعرف تهضر، لازمك هذه حاجة مليحه. Donc le savoir مليح، mais soyez sûrs et certains راكم ماكوش يعني اليوم تقولوا باللي ما ديناش c'est la fin du monde وما نعرف واش وما نعرف واش. لا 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 لا. وانا نزيد نقول les parents، il faut accompagner واش يقولوا vos enfants. الناس اللي ما داوش ولادهم ماذا بيهم يمشيو معاهم، وماذا بيهم يتكلموا معاهم، وماذا بيهم يديهم vacances، وماذا بيهم يتكلم. قال ولدي راهو ان شاء الله بحول الله راهو ان شاء الله يجي النهار اللي تدي، وهاو كيفاش وهاو كيفاش، وتنعتوا لهم. واللي اذا يحب يكمل ينجم الخطرة الجاية il peut faire une formation ويزيد يكمل القراية نتاعو بالتكوين المتواصل. وين المشكل؟ عنده قداش devoir يبعثوا مع واحد الوقت يقولوا 6 ولا 7 ولا ما على باليش par correspondance في كل ولاية فيها هذا الجامعات تاع التكوين هذا المتواصل. Vous pouvez le faire في كل بلاصة كاينين، وما خسرتوا والو، ما خسرتوا والو. والاباء ويرحم والديكم يا الاباء، يا الاباء ويا الاولياء، ما توصلوش تريحوا ولادكم، ما تخسروش ولادكم يرحم باباكم. راهو ما يتمش عليك الدبلوم، يتم عليك ولدك، ولدك هو ولا بنتك هي اللي تم عليك. Attention الناس اللي يقولها سمعي يا طفله والله ما تجيبش الباك غير نزوجوك، راكم نقول لكم الحق، راكم ديروا في حوايج يعني نتاع الجهلاء باش نتفاهموا مليح. والله غير راكم ديروا في حوايج نتاع الناس جاهلين، سمحوا لي بالكلمة هذه. خاطر كيفاه تهضر مع بنتك بهالكلمه هذه، تهضر تقول لها لو ما تجيبيش الباك نزوجك، يعني الفينغا طول. علاه يا خويا علاه تتزوج؟ كي يلحق مكتوبها، كي تخير واحد هي اللي تحبه هذاك هو تزوج، ماش تروح طيشها en pâture. راكم تشوفوا النساء اليوم كيفاش راهم يطيشوا في السقاقات. علاش؟ Pourquoi؟ علاه انا نهضر مع الاولياء، عندكم بناتكم ولا عندكم ولادكم استحفظوا عليهم، il faut les accompagner. كيما قال واحد، il n'est pas trop tard pour bien faire، il n'est jamais trop tard pour bien faire. Ils peuvent récupérer العام الجاي ولا العام الاخر ولا العام الاخر، ولا يروحوا يديروا حاجة اخرى. انا قلت لكم اليوم اني نمد لكم مثال بخنشله، راه نعرف هنا ناس مدرك ما عندهم لا niveau لا والو، راهم c'est des milliardaires بالطرف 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 بالطرف، صبحوا des milliardaires. راهم اليوم هما اللي يكومونديو في des professeurs ويكومونديو في الناس اعلى، كما قال واحد عندهم le diplôme le plus haut diplôme في الجزائر، يكومونديو فيهم ناس هذو ما عندوش والله لا يسعى le niveau d'instruction نتاع ال collège. شفتوا ربي كيفاه؟ Donc ربي كيجيب الانسان راهو يعني. وكانوا ناس مساكن des professeurs، وكانوا ناس من هنا راكم شفتوا واحد هو يبيع في الثوم وفي البصله، واحد مسكين وقاعد في الدار ما عندوش، واحد هو بايت في la gare، وواحد راهو. Donc ماهيش قال ما جبتوش ديبلوم راهي c'est la fin du monde. وتزيدوا عليهم انتم les parents، مشوف نتاجك، مشوف واش راح يدير نتاجو، ها ودا الباك واش، وراح l'université وتخرج ودا ماستر واش راح يدير به. يسمعوا بيا، يسمعوا فيا دوكا des jeunes والناس اللي مساكنهم غير قبيل كانوا يكتبوا لي اخرين عاونا يرحم والديك، رانا ما عندناش، ما لقيناش خدمه، رانا عندنا des diplômes، قرينا ودرنا، حنا قاعدين في الديار، عاونا كش ما تلقى لنا خدمه، كش ما تلقى لنا. ما عندهمش مساكن، ما كانش. Donc il faut بالعقل اي حاجه. وكاين الناس ما داو ni bac ni والو ni rien du tout، راحوا داروا une petite formation كي agent technique، technicien، ingénieur، وطلع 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 par كيما قال واحد ancienneté وروحوا وخلاص. هذه هي الدنيا، هذه هي الدنيا، ماهيش حاجة كبيره. قال اليوم ما ديتش الباك والله غير وخيده كبيرة ولا. والناس اخرين des parents ربي يهديهم يزيدوا يحكموا ولادهم، يبداو يعصروهم حتى يولي يهرب الطفل من الدار نتاعو ولا الطفلة تولي تهز على راسها. راكم خاسرين يا اولياء ديروا كيما هكذا. انا نقول لكم ربي يهديكم، هذا ما كان. انا نقول لكم ربي يهديكم، ما توصلوش ولادكم حتى غدوه واحد يهز على روسه ولا الطفلة تروح تهز على راسها وتولي ساعة تبكي، ارجعي برك يا بنتي راني ما نزيدش نهضر معاك، ولا ارجع برك يا ولدي. حنا شفناهم داروها. Donc حنا ماذا بينا هذا الشيء هذا ما يصراش يا اخي. اليوم اللي كتب له ربي داها ودا، اللي ما كتب له ربي ما داش، يدي العام الجاي، العام مازال طويل، العام مازال طويل. كما قلت لكم اي واحد يقدر يدير اي حاجه. Donc من فضلكم يا les parents، انا ديما ندير à la veille نتاع يمدوا النتائج ولا كي يمدوا النتائج، والله غير نقول لو كان الناس يكونوا يعني des sages، يكون الانسان يخمم برك، يخمم يقول لك يا خويا اما خير الدبلوم ولا ما خير ولدي، اما خير الدبلوم ولا خير بنتي. وزيد هاهم داو les diplômes، ما عندهم ما يديروا، والله الا عندهم ما يديروا بهم، كاش ما يكملوا يدخلوا l'université هذا ما كان. وانا شفت ناس دخلوا l'université والله ما قعدوش 2 mois خرجوا، والله ما قعدوش 2 mois حبسوا وراحوا داروا une formation، والحمد لله اليوم راهم لاباس عليهم، هم يخدموا لاباس عليهم. Donc كونوا شوية عقال يا الاولياء، وانتم les jeunes كيما قال واحد راكم ماكمش خسرتوا حاجة كبيرة اللي ما عادش تعوضوها ولا كذا ولا من non non non، مازال العام الجاي ان شاء الله، ومازال تزيدوا ديروا تشاركوا في des كيف اسمه des concours. كان الناس تحب تروح دير la police حاجة مليحه، تحب الناس دير la gendarmerie حاجة مليحه. Donc هذه اللي نوصي عليها هنايا بالعقل، كونوا des sages، كونوا كيما قال واحد خمم شويه. Mais تقول لنا غدوه ننتحر، هي طفرتها في عمرك، واش طفرتها في عمرك كي تنتحر؟ ما جبتش باك تنتحر، ولا ما جبتش واش يقولوا ديبلوم تنتحر، ومن بعد حين يبكيو عليك الناس، حتى مالك يبكيو عليك نهار ومن بعد ينساوك. ما ديروش هذا الشيء هذا. احكموا كما احكموا في ربي، كما يقول الانسان هو الاول، وزيد نتوما ديروا des efforts ان شاء الله وتلحقوا الشيء اللي تحبوه ان شاء الله. Bon، ما نطولش عليكم، نقول لكم à tout à l'heure ان شاء الله dans une autre vidéo.